بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا يا جماعة عامل الفيديو دوت المرة دي بكلم فيه كل واحد وواحدة صادق من جواه ونفسه فعلا إن هو يقرب من ربنا سبحانه وتعالى. فأنا هقول لك على كذا خطوة إذا عملتهم صدقني هتقرب من ربنا. الخطوة الأولانية أنا عاوزك تتوب من كل الذنوب والمعاصي، أي ذنب تفتكره، يعني سواء أنت صغير لما كبرت، توبة شاملة، ذنب صغير ذنب كبير تتوب منه. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، وربنا بيقول في القرآن: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. أنا عايزك تتوب علشان لما هتوب ربنا هيبدل سيئاتك حسنات، وكأنك بتقول لربنا: يا رب أنا هبدأ معاك صفحة جديدة. فعايزك تتوب عشان ربنا يبدل سيئاتك حسنات، وتتوب علشان ربنا يحبك. دي أول حاجة. الحاجة التانية، هو يا جماعة أحب الأعمال إلى الله إيه؟ الصلاة على وقتها. والصلاة على وقتها يعني إيه؟ يعني تقوم تصلي في المسجد. يا جماعة المساجد فاضية وبتشتكي، وانت حضرتك مش عاوز تروح تصلي في المسجد، ومفيش حاجة منعك أصلا إنك تقوم تصلي في المسجد. يا جماعة قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسجد بيت كل تقي. انت لما هتصلي في المسجد صدقني هتبقى تقي. وربنا بيقول في القرآن: انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. يعني انت فعلا لو مؤمن بالله ومؤمن باليوم الآخر قوم صلي في المسجد وروح صلي في المسجد. يا اخي ده نعمة ربنا كبيرة عليك، دي كفاية اصلا نعمة ان هم مديك رجلك ديت اللي انت بتمشي بيها. روح امشي بيها في خطوات للخير، امشي بيها وروح صلي في المسجد، وهناك النور كله والخير كله. ده بيت ربنا، ما تحرمش نفسك من انك انت تروح بيت ربنا. هات لي واحد او راجل يعني تدين غير لما تلاقي ان هو بدأ خطواته مع ربنا ان هو بدأ يصلي في المسجد. روح صلي في المسجد علشان ربنا يقربك منه وعلشان ربنا يحبك. الحاجة التالتة، أنا عايز أسألك سؤال: هو أنت آخر مرة فتحت المصحف كانت إمتى؟ يا جماعة في ناس بتفتح المصحف من رمضان لرمضان ومن أسبوع لأسبوع. أنا مش متخيل إن ممكن في واحد مسلم ممكن يعدي عليه اليوم من غير ما يفتح كلام ربنا. يا جماعة ربنا بيقول في القرآن: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ده شفاء ورحمة للمؤمنين، بس انت بس محروم ومش عاوز تفتح كلام ربنا. يا اخي يعني انت مش فاضي في اليوم 10 دقايق ولا نص ساعة تفتح فيه كلام ربنا؟ ده انت بتقعد قدام التلفزيون وبتقعد على الانترنت وعلى الفيسبوك بالساعة والساعتين، وتيجي عند كلام ربنا تحس ان هو تقيل على قلبك. معنى ان كلام ربنا تقيل على قلبك دي مشكلة. لا، انا عاوزك تعاهد ربنا وتقول: انا كل يوم هيبقى ليا ورد من القرآن، حتى يا عم لو 5 6 7 8 صفح، بس تواظب عليهم وتفضل عليهم طول عمرك. بس تبدأ كده من اول المصحف، تبتدي من سورة البقرة، تبدأ كل يوم 5 6 صفح، وهيجي يوم وهتلاقي نفسك ختمت القرآن. بس يبقى ليك ورد من القرآن. ربنا بيقول في القرآن: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يا جماعة ما تهجروش القرآن. القرآن مش جاي علشان يتحط في العربية ونتبارك بيه، القرآن جاي عشان نقراه ونعمل بيه. عاوزك يبقى ليك ورد من القرآن. اوعى يعدي عليك يوم ما تفتحش في المصحف. وعاوزك يعني ولو كل يوم تفتح تفسير القرآن، أي قرآن يعني كتاب من التفاسير الميسر، افهم بس ولو حتى 3 آيات. أنا لو سألتك قلت لك يعني الله الصمد، أنت يعني هتعرف ترد عليا ولا لأ؟ ولو قلت لك يعني إيه غاسق إذا وقب، الله أعلم برضه هترد عليا ولا لأ؟ عيب يا جماعة، إحنا جينا ملجنا الدنيا ليه؟ القرآن ده كلام الله، صدقني لما هتقرأ كلامه هيحبك. عارف ليه؟ لأن هو كلامه. اقرأ القرآن وواظب على قراءة القرآن، صدقني هيشفي قلبك وصدرك. الخطوة اللي بعدها يا جماعة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب الملحين في الدعاء. يا ترى أنت بترفع إيدك كم مرة في اليوم؟ أنا عاوزك ترفع إيدك 3 4 مرات في اليوم وتدعي ربنا من كل حاجة، كل حاجة نفسك فيها تدعي بيها. يا جماعة أنا ليا واحد قريبي كان بيقول لي: أنا لما بروح أشتري جزمة بيدعي ربنا قبلها، بيقول: يا رب هات لي الجزمة اللي أنا عايزها واللي هي تكون حلوة. انا عايزك تدعي ربنا في كل حاجة، تطلب منه كل حاجة صغيرة وكبيرة. عاوزك تدعي. في ناس يا جماعة تيجي تتكلم معاهم وتقول له ادعي ربنا، يقول لك اصل انا ما بعرفش اطلع اللي جوايا. يا جماعة هو الياباني المسلم بيدعي ربنا ازاي؟ بالياباني بس ربنا فاهمه. انا عاوزك تطلع اللي جواك، تقول له: يا رب قربني منك، يا رب خد بايدي ليك، يا رب طهر قلبي ونفسي، يا رب انا حاسس ان انا مش عارف اقرب لك، نفسي غلباني وعايزه تعصيك، يا رب خد بايدي. كلمه، اطلب منه، كل يوم اطلب منه 5 6 مرات عشان ربنا يحبك. ان الله يحب الملحين في الدعاء. لما هتدعي ربنا كتير كده دي معناها انك انت بتقول: يا رب انا ماليش غيرك ومش بطلب غير منك انت بس، ومش عايز حاجة من الناس.
صدقني لما هتدعي كتير ربنا هيقربك منه وهيحبك. الخطوة اللي بعد كده يا جماعة، هي مشكلة الشباب دلوقتي ايه؟ انك اي شاب تكلمه يقولك اصل اصحابي مش مساعديني ان انا اقرب من ربنا. اسمع بقى ربنا بيقول في القرآن ايه: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. صدقني اصحابك دول هيبقى هم سبب ندمتك يوم القيامة. اتركهم لله. قال النبي: من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. يا اخي قرب انت بس من ربنا، وبعد لما تقرب تعالى خد بايديهم. بس اصحابك دول هم اللي هيضيعوك، اصحابك دول هم اللي هيودوك النار. ابعد عنهم. لو انت فعلا صادق فعلا مع ربنا ونفسك انك انت تقرب منه، ابعد عنهم، لان هم دول اللي بعدينك عن ربنا. الخطوة اللي بعدها يا جماعة، أنا عايز أنصح كل الناس اللي ماشية في الشوارع واللي قاعدين في بيوتهم مش بيذكروا ربنا. هو أنتوا مش بتذكروا ربنا ليه؟ يا جماعة أنا بشوف الناس ماشية في الشوارع، تلاقي راجل ماشي قاعد يبص حواليه يمين وشمال كده وساكت. يا أخي اذكر ربنا. والشباب اللي ماشي في رايحة الجامعة، والبنت اللي رايحة مدرستها، والبنت اللي قاعدة بتطبخ في المطبخ، ما تذكروا ربنا. يا جماعة العضلة الوحيدة اللي في جسم الإنسان مش بتتعب إيه هي؟ اللسان. ده أنت حتى لو قاعد بتتفرج على ماتش كورة في البيت اذكر ربنا. ربنا بيقول في القرآن: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الناس بتشتكي دلوقتي من الهم والكرب وان هم يضيقوا ومش عارفين يناموا بسبب ايه؟ بسبب عدم الذكر. اذكر ربنا كتير. ده انت بتقعد تتقلب على السرير بالساعة والساعتين مش قادر تذكر ربنا. اذكر ربنا هتنام. اذكر ربنا كتير في كل وقت. اذكر ربنا يا جماعة في كل وقت وحين. صدقني الذكر ده هيبقى سبب في ان ربنا يطمن قلبك ويقربك منه. انا عايز اختم الفيديو بحاجتين. الحاجه الاولانيه يا جماعه، ربنا بيقول في حديث قدسي: عبدي قم الي امشي اليك. خد انت بس خطوه لربنا، اتحرك ليه. في ناس عايزه تقرب يا جماعه من ربنا وهي قاعده في مكانها، ما ينفعش. يعني انت فاكر ان الناس يا جماعه المشايخ اللي بيطلعوا في التلفزيون دول، ولا الشباب اللي تدينت، قربوا من ربنا ازاي؟ الشباب دي والمشايخ دول ضحوا بحاجات وتركوا حاجات كتير عشان خاطر يقربوا من ربنا. انت لازم تترك حاجات اللي تغضب ربنا، ولازم يعني تضحي عشان خاطر ربنا عشان يقربك منه. انا عايز الحديث ده يبقى قدام عينك دايما: عبدي قم الي امشي اليك. اتحرك لربنا وخد خطوات عشان ربنا يقربك منه. الحاجة الاخرانية، انا عايزك تواظب على الكلام اللي انا بقوله لك دوت. مش عاوزك تسخن من كلامي وتقعد فيه اسبوع وكده تبطل. لو عايز تقرب من ربنا وصادق فعلا، اسمع الكلام دوت ونفذه وافضل عليه طول عمرك. صدقني ربنا هيزودك وهيزيدك من فضله. أسأل الله أن يتقبل مني، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.